السلام عليكم، معكم دكتور تاجموعتي عادل، اخصائي في تقويم الاسنان. اليوم غادي نتكلموا على طريقه العلاج le ronflement اللي هو الشخير، و l'apnée du sommeil اللي هو انقطاع التنفس عند النوم، باستعمال des orthèses d'avancée mandibulaire، هي اجهزة كتمكننا بتقدم الفك السفلي الى الامام. علاش ما كنشخروش حنا فايقين؟ حقيقة اللي ما كيوقع عند الشخص النائم، جميع العضلات ديالو كترخى، بما في ذلك انسجة الحلقوم و la base de la langue، مما يؤدي الى حدوث اصوات مزعجة عند مرور الهواء في هذه الانسجه، وقد يحدث كذلك انقطاع التنفس اثناء النوم. هذا المشكل كيعاني به كثير من الناس بمختلف الاعمار، ومن المشاكل اللي كتكون عند هذا الشخص تكون مشاكل اجتماعية ومشاكل نفسية. المشاكل الاجتماعية هو كيحس بالحرج امام العائلة ديالو، والمشاكل النفسية غالبا ما الشخص في اليوم كيكون عنده قلة التركيز وكيحس بواحد العياء لانه كيكون ما نعسش مزيان. اهم حاجة في العلاج هو التشخيص اللي كيكون عند طبيب مختص في الحلق والحنجره وهو l'ORL، او طبيب مختص في الجهاز التنفسي. طريقة العلاج عند طبيب تقويم الأسنان هي سهلة. الطبيب المختص كيقوم بأخذ البصمات ديال الأسنان ديال الشخص، ديال الفوقانية والتحتانية، ثم يقوم بصنع هذا الجهاز هذا اللي هو l'orthèse d'avancée mandibulaire، بحيث كيتسمى جهاز تقويمي لدفع الفك السفلي إلى الأمام. بهذه الطريقة هذه كنزيدوا la mâchoire القدام بحيث la base de la langue ما تبقاش لاصقه مع الحلق، مما يؤدي الى مرور الهواء بطريقة سهلة ومعالجة الشخير ومعالجة l'apnée du sommeil. دابا نخليكم واحد الشهادة حيه لواحد الشخص اللي كان كيعاني بهذا المشكل ودار l'appareil ديالو، والحمد لله لقى تحسن كبير. انا كنشخر، وهذا المشكل ما حسيت به حتى تزوجت، تسبب لي في مشاكل في العائلة ديالي، ولهذا كان خصني نلقى حل. وسولت وصيفطوني الناس عند الدكتور ديالي اللي هو نصحني بهاد les gouttières اللي كيديروا ديال الناس. من نهار درتهم الحمد لله المشكل ما بقاش عندي، التشخير نقص بزاف، وليت كنتنفس مزيان، والحمد لله تحسنت الحياة ديالي العائلية.